Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 2, produire un éditorial d'un journal scolaire. Et langue et communication, présenter un fait, une idée. Éditorial du journal Tchamtchad, mercredi 5 octobre 2011 par Sabine Boyer. Quelle heureuse initiative que la création de l'association des parents des élèves de la section Tchamtchad. Voilà qui annonce des échanges nourris et constructifs entre les différentes partenaires et révèle un dynamisme très favorable à la bonne marche de nos classes. Nous nous félicitons également de la naissance de ce journal. Ce sera l'occasion de partager nos expériences. Mettre en mots le vécu, c'est riche de mots musiciens et danseurs et informer de tous les événements importants qui jalonnent lourd parcours. Sorties, concerts, auditions, stages, tout auront certainement à cœur de contribuer à cette entreprise et de la faire fructifier. C'est un privilège pour le collège de Bissy qui d'accueillir des classes Tchamtchad. Et nos équipes s'attachent à mettre tout en œuvre pour que la scolarité de nos jeunes artistes se déroule dans les meilleures conditions. C'est également une chance pour l'ensemble de nos collégiens d'évaluer dans un établissement où l'art tient une place essentielle, car la beauté est fréquente. Nos équipes ont à cœur de permettre à ces jeunes de trouver tout l'épanouissement qu'ils méritent pleinement. Nous leur souhaitons une excellente année artistique et scolaire et à cette association ainsi que son journal une belle route riche et foisante. La principale est l'équipe du collège de Bissy. غادي نقوم ان شاء الله تعالى بالشرح هذا الإديتوريال دي جورنال تشامتشاد. فبالنسبه من هنا يعني من هاد لابارتي كال حتى للتشامتشاد نفهم منها وانه تقامت واحد المبادره ديال تاسيس واحد الجمعيه اللي داروها اللي قاموا بها اولياء الامر ديال هاد المجموعه او هاد الفئه اللي هي سميتها تشامتشاد. يعني قاموا بتاسيس واحد الجمعيه. شكون اللي قام بالتاسيس ديالها؟ هما اولياء الامر ديال المجموعات او الفئه ديال تشامتشاد، بحيث عملوا هذا الجورنال ولأسوا بهدف أنه يشاركوا مع التلاميذ ومع أولياء الأمر التجارب ديالهم وكذلك المواهب للميوزيك. فغادي نشرح لكم من هاد لابارتي حتى لهاد لابارتي شنو تتعني أن عندهم شرف باش يكون عندهم واحد القسم ديال تشامتشاد، وكذلك أنهم فخورين باش يكون عندهم جروب بحال هذا مليء بالفنانين والممثلين اللي عندهم مواهب قيمة، وكذلك هم تيحسوا بالفخر وبشرف أن هذه المؤسسة اللي هي مؤسسة اللي عندها الفن حاجة مهمة. هذيك المؤسسة تتعتبر على أن الفن حاجة مهمة. وفي هذه البارتي الأخرية هي غادي يكون شرح ديالها كالتالي: أن الفريق اللي مهتم بالكتابة ديال هذا الجورنال تيهتم بالفنانين الشباب باش يلقاو الازدهار ديالهم والنجاح ديالهم، وتيتمناو عندنا هنايا تيتمنوا لهم سنه مليئه بالفن والنجاح، وكذلك بالنسبه تيتمنوا كذلك هذا الشيء بالنسبه للجورنال ديالهم. فهذا هو الشرح ديال هذا ليديتوريال ديال جورنال تشامتشاد. تيتا جو لي ليديتوريال سي دوسو اي جو رامبلي سو تابلو. المطلوب منا في السؤال اننا نقراو هذا ليديتوريال اللي عندنا، هذه الافتتاحيه ديال ليديتوريال دو جورنال تشامتشاد، ونملؤوا الجدول ديالنا. فعندنا لوتور الكاتب، لو نون دو جورنال الاسم ديال الجريده، لو بوبليك فيزي الفئه المستهدفه انها تقرا لنا هذا الجورنال هذا ولا هاد لا يون، لو ديستيناتير يعني كي بارل في هاد ليديتوريال شكون تيتكلم، يعني ديستيناتير او بيان لانترلوكوتور، لا فوكاسيون دو جورنال الهدف من هذا الجورنال هذا، من الهدف من هذا ليديتوريال اللي مكتوب عندنا. فللإجابة على الجدول ديالنا على لو تابلو غادي نشوفوا أن لوتور هو سابين بويير. سابين بويير هو لوتور. المطلوب منا كذلك لو نون دو جورنال. لو نون دو جورنال هو هذا تشامتشاد.
فهو هذا تشامتشاد، جورنال تشامتشاد. كذلك غنشوفوا شنو مطلوب منا في الجدول. لو بوبليك فيزي يعني الفئه اللي غادي تشوف لينا هاد ليديتوريال ولا هاد لا اون وغتقرا هاد ليديتوريال، هما لي بارون دي كوليجيان، وكذلك غيكونوا لي كوليجيان، ويقدروا يكونوا حتى لي بروف، وكذلك لي ديريكتور، باش يشوفوا المستويات ديال هاد لي كوليجيان ديالهم. فغنقدروا نحطوا لي بارون دي كوليجيان ونحطوا كذلك لي كوليجيان. غادي نفوتوا لو ديسيناتور يعني كي بارل دون هاد ليديتوريال. فعندنا هنايا لي كوليجيان ديبوسي هما لو ديسيناتور ديال هاد ليديتوريال. بالنسبه لا فوكاسيون دو جورنال، عندنا الهدف ديالها هي دو بارطاجي دي اكسبيريونس، وكذلك عندنا هي انفورمي دي زيفينمون، يعني تبارطاجي لنا تجارب وكذلك تعطينا انفورم دي زيفينمون. فهذا هما لا فوكاسيون دو جورنال. جو ريبيت، بالنسبه للوتور سابين بوير، وبالنسبه لو نون دو جورنال تشامتشاد. لو بوبليك فيزي غادي نلقاو لي بارون دي كوليجيان وكذلك لي كوليجيان. لو ديسيناتور كوليجيان دو بيسي. عندنا هنايا كيف ما سبقت ذكرت لو ديسيناتور هما لي كوليجيان ديال ليكول دو بيسي، فهما لو ديسيناتور. بقات لينا لا فوكاسيون دو جورنال كيف ما سبقوا شرحت لكم. كاين عندنا بارطاجي دي اكسبيريونس، وعندنا كذلك انفورمي دي زيفينمون، تيعطيو معلومات هكا تنزلوهم. فكان هذا هو الجدول ديالنا، يعني منجز بخط اليد باش يتسنى لكم انكم تنقلوه هكا. فبالنسبه لوتور عندنا سابين بوير، le nom du journal Tchamtchad, le public visé, les parents des collégiens et les collégiens, le dessinateur collégien d'Ussy. La vocation du journal عندنا partager leur expérience, informer de leur événement. فهذا هو الجدول ديالنا. فتنعتذر منكم انني ما تنكتبش لكم بالخط ديال اليد ديالي، ولكن تنعتمد على بنوته اللي هي تدول لكم تو لي زانفورماسيون طلبا منكم. فتحيات من هذا المنبر هذا تنقول لها شكرا جزيلا. Petite B, je recherche d'autres éditos en format papier ou numérique et j'en dégage les composantes et la vocation. يعني المطلوب منا اننا نستخرجوا كذلك لي كومبوزونت ديال هاد ليديتوريال ولا فوكاسيون، يعني الهدف من هاد ليديتوريال. يعني ديجا انكم قريتوا في السابقه في هاد المانيوال ديال باركور بزاف ديال لي زون، وكذلك شفتوا فيهم بزاف ديال ليديتوريال ليديتو. فمنهم خصكم تستخرجوا نفس هذا الجدول هذا، ترجعوا لهم وتستخرجوا منهم l'auteur, le nom du journal, le public visé, le dessinateur et la vocation du journal. فغادي نمشي معكم البتيت سي باش نجاوبوا عليه. فهذا خصكم انكم ترجعوا باش تستخرجوا لي كومبوزونت اي لي فوكاسيون دوطخ ايديتو. بالنسبه للبتيت سي غادي نستخرج معكم، غادي نجاوبوا عليه. كو بونس تو دو جورنال ديزين موا ان موطون. فهذا هو الدرس السابق اللي عملته. فباش باش نخدموا معكم غادي ندير معكم هاد ليكزامبل ديال بتيت بي، غادي نجزوه ولكن غادي نديروه المطلب ديال السؤال رقم بتيت بي. فغادي نستخرجوا منه لي كومبوزونت وكذلك لا فوكاسيون. فغادي نخرجوه بنفس الطريقه باش جاوبنا على سؤال ا. يعني هاد جولي ليديتوريال سي دوسو اي جو رامبلي سو تابلو. فكذلك غادي هاد بتيت سي غادي نجاوبوا على نفس الصفحه اللي سبقات، وغادي نستخرجوا جميع المكونات من l'auteur, le nom du journal, le public visé, le dessinateur et la vocation du journal. على بركه الله. فغادي نحاولوا اننا نستخرجوا من هذا الجورنال كوليج نيميرو 3 ايديتو جميع العناصر اللي كانوا مطلوبين منا في الصفحه الاخرى. فعندنا لوتور. شنو عندنا لوتور هنايا؟ هو غوريال جون بيير. غوريال جون بيير. فهذا هو لوتور.
هذا هو الكاتب. لو نون دو جورنال، الاسم ديال الجورنال ديالنا هذا شنو سميتو؟ ديزين موا ان موطون، هو هذا وهو هذا اللي مكتوب هنايا، هو هذا اللي هو اونتر guillemets. Désigne-moi un mouton. هذا هو le nom du journal. Le public visé. دائما يعني الشريحة اللي مستهدفة أن تقرأ، دوم أنه واحد ليديتوريال اللي تيمس واللي هو جورنال سكولير يعني جريدة مدرسية، فدائما تيكون فيه لي كوليجيان، يعني الفئة المستهدفة، وتيكون فيها لي كوليجيان لي بروفيسور، وتيكون فيها كذلك لي بارون دو كوليجيان. هاد النوع ديال لي جورنو تيكونوا معروفين شكون اللي تيشاهدوه، يعني فبالنسبه للبوبليك فيزي غادي ننزلوا لي كوليجيان وكذلك لي بروفيسور دي كوليجيان وبيان نزيدوا كذلك لي بارون دي كوليجيان. فهادو هما النخبه اللي تقدر تشوفها اكثر. بالنسبه لو ديستيناتير عندنا هنايا هما اون نوفيل ايكيب، واحد ليكيب اللي هي كانت جديده، هي اون نوفيل ايكيب واللي كذلك راها هي اللي تنسميوها لي جون جورناليست. هاد النخبه، هاد ليكيب اللي جاتنا جديده هي نفسها تنسميوها هنايا تيرونوميها بجون جورناليست، غنديرو اونتر بارونتيز جون جورناليست. بالنسبه لا فوكاسيون دو جورنال، الهدف ديال هاد الجورنال هادي ولا هاد ليديتوريال وهي انفورمي دي زيفينمون وسيتي لور كو دو كور اي لور سوجي. فهذا هو الهدف ديالها. فغادي ننزل لكم كذلك لو طابلو مكتوب. فبالنسبه للوتور كيف ما قلت لكم غرييل جون بيير، لو نون دو جورنال désigne-moi un mouton, le public visé, les collégiens, les professeurs des collèges ou bien les professeurs des collégiens, le destinataire, une nouvelle équipe, entre parenthèses les jeunes journalistes. Je répète, une nouvelle équipe, les jeunes journalistes. La vocation تيكونوا تقريبا لو ميم، حيت قلت لكم بالنسبه للجورنال سكولير تيكون عندهم نفس الهدف انفورمي دي زيفينمون سيتي لور كو دو كور اي لور سوجي، يعني كذلك بارطاجي لور اكسبيريونس. فبالنسبه للفوكاسيون جورنال ممكن انكم تعاودوا حتى هذه، انكم ديروا بارطاجي لور اكسبيريونس او فورمي لور ايفينمون، فالمام يعني بحال. فهادو هما جوج ديال الجداول، هذا بالنسبه لليوم وهذا بالنسبه ديال ليديتوريال اللي تكلمت لكم عليه، هذا ديال تشامتشاد، وهذا بالنسبه يعني ديال ديزين موا ان موطون، وهذا تشامتشاد. تنعطيكم الوقيت انكم تنوتيو وتسجلوا عندكم هذا انغوجيستري هادو سور بابيي و بيان سور كايي. خذوا الوقت ديالكم هكا. عندنا لوتور سابين بويير، وعندنا هنايا غريل جيون بيير. عندنا لو نون دو جورنال بالنسبه لهذا اليوم الباج 26 عندنا تشامتشاد. بالنسبه لاباج 25 عندنا ديزين موا ان موطون. لو بوبليك فيزي بالنسبه لباج 26 لي بارون دي كوليجيان لي كوليجيان كذلك. لو بوبليك فيزي بالنسبه للباج ديال 25 les collégiens, les professeurs des collèges ou bien des collégiens. Le destinataire, عندنا هنايا باج ديال تشامتشاد، عندنا les collégiens, le collégien de BC. وبالنسبة للديستيناتير une nouvelle équipe, les jeunes journalistes. Une nouvelle équipe, les jeunes journalistes. بالنسبة للفوكاسيون du journal, partager leur expérience, informer de leur événement, informer leur événement. بالنسبة للفوكاسيون du journal, page 25, informer des événements, citer leur coup de cœur et leur sujet. Longue communication, présenter un fait, une idée. Support, عندنا هذا السيبور هذا. L'éditorial, présenter l'ouverture du magazine. L'éditorial en est un élément crucial de son contenu pour plusieurs raisons. C'est le premier article de magazine pour le rédacteur en chef. Et les questions d'introduire le magazine et les articles
Un édito contient parfois une photo du rédacteur en chef et ne dépasse généralement pas une colonne. Dans l'édito, il s'agit de positionner le magazine et les rédacteurs par rapport au contenu et d'exprimer des opinions. Les lecteurs se servent souvent de l'éditorial pour choisir quoi lire dans un magazine. Donc, il est aussi question de l'endroit pour éveiller la curiosité. J'observe et je comprends. Tita, je lis le support et je complète le tableau suivant. نطلب منا أننا نقرأ هذا لو سيبور هذا ديال لي توتوريال وكذلك نستخرجوا منه ونكملوا الجدول ديالنا. الجدول فيه des expressions pour présenter tant des verbes employés يعني الزمن ديال هاد des expressions ولا لو طون فاش نخدم هاد لي توتوريال مطلوب منا الزمان يعني واش لو بريزون لو باسي ولا لو فيتور يعني مطلوب منا نحدوا الزمان كذلك des expressions pour présenter يعني عبارات باش تنقدموه. فبالنسبه لينا غادي نمشيو باش نستخرجوا المطلوب منا في ليديتوريال ديالنا. اول عباره وهي سي لو بروميير ارتيكل يعني سي لو بروميير ارتيكل. عندنا هاد سي لو هو الاولى هو ليكسبرسيون الاوليه اللي لقينا سي لو غنديرو بوين سكسيسيف. كذلك il est question de troisième. Il s'agit de positionner. Il s'agit de point du successif. Il s'agit de آخر حاجة عندنا il est aussi question de. غادي نكتبو il est aussi question de. فهادو هما les expressions pour présenter. Je répète عندنا الأولى c'est le. Il est question de. Il s'agit de. Il est aussi question de. فهادو هما les 4 expressions pour présenter. غادي نجيو نشوفوهم في الجدول ديالنا. فهادو هما سي لو. غادي نمسحو هاد بابي بروميير ارتيكل فقط غتكتبوا سي لو وديروا نقاط. سي لو et les questions de. ديروا هاد الكلمة هادي et les questions. Il s'agit de. Il est aussi question. بالنسبة لو طون اللي مستعملين في هاد ليديتوريال عندنا لو بريزون الانفينيتيف كاينين دي فيرب اللي هما ما مصرفينش يعني ما مكونجيكينش وكذلك عندنا لو بريزون هذاك هو فاش نصرف هاد ليديتوريال ديالنا يعني الاكثريه ديالو كله جل ديال هاد لي فيرب اللي فيه كلهم في لو طون ديال لو بريزون. فكان هذا هو الجواب على هاد لا باج. Pour le moment, je retiens pour bien comprendre. Maintenant, je retiens pour présenter un fait ou un idée. On utilise des expressions comme يعني تنستعملوا عبارات وعطونا أمثلة ديال هاد العبارات. عندنا c'est il s'agit de, parle de, il est question de, évoquer, traiter de, consister à. هاد العبارات هادو المثيله ديالهم هما اللي استخرجت في النص اللي قريت دابا. فإلا جبرتوا هاد العبارات هادو سي كاينين دي بوين يعني الجمل راه مازال مسترسله. il s'agit de parle de كذلك الجمل مازال مسترسله et les questions de غتلقاو الجمله مازال مسترسله évoquer traiter de consister à. هادو هما les expressions pour présenter un fait ou une idée. فولا بد انكم تاخذوا هاد لي زيكسبرسيون كوم كوا باش الا كان عندكم واحد التيست ولا عندكم واحد ليكزام فيسهل عليكم انكم تستخرجوا دي زيكسبرسيون. c'est il s'agit de parler de et les questions de évoquer traiter de consister à. فهاد العبارات هادو ولا بد ما تاخذوهم. Et enfin, mes chers élèves, avant de quitter ma vidéo, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage, bonne santé à tout le monde. À la prochaine.